اهلا وسهلا بيكم في قناتي هانور ارت. النهارده هعمل شنطه جميله جدا بخيط الجلد الصناعي وشبك الكنفا البلاستيك. شنطه النهارده مش للمبتدئين. لو حد مبتدئ عايز يتعلم ازاي يقص الشبك ويعمل شنطه، الافضل ان هو يتعلم يعمل صندوق صغير او علبه مناديل، لان الماتيريال دي ممكن تبوظ منه لما يبدا بالشغل ده كاول بدايه ليه. هتلاقوا تحت في صندوق الوصف بلاي ليست او قائمه تشغيل خاصه للمبتدئين. الشبك اللي هستعمله النهاردة شبك مربعات كبيرة 4 مليمتر، وطول الشبك 60 سنتيمتر، والعرض هيكون 40 سنتيمتر. الجديد اللي هستعمله النهاردة في الإكسسوارات هي العراوي والصدادات. الصدادات مقاس 3 سنتيمتر، 4 عراوي و4 صدادات. مغلفهم في الورق بالشكل ده لأن لسه بدري، مش هستعملهم دلوقتي. ودي طريقة تغليف الإكسسوارات عامة علشان أحافظ عليها أطول فترة ممكنة. معايا سلسلة من المعدن، طول السلسلة 1.25 متر، و2 جنش. الجنش ده هستبدله بمقاس مناسب مع الشنطة، وبكرتين من خيط الجلد الصناعي. وزن بكرة الخيط 180 جرام. هتلاحظوا في أي شنطة بقص فيها الشبك دايما بستعمل بكرتين من الخيط، وغالبا هحتاج بكرة ونص. هستعمل سوستة مع الشنطة. ممكن استعمل النوع ده من السوست اللي هي سوستة العظم، او استعمل السوست الجلد. اي نوع فيهم متوفر ممكن استعمله. السوستة دي بيكون ليها فتحات مخصصة للكروشيه، بس انا هستعمل الفتحات دي في ان انا اثبتها مع الشبك البلاستيك بعد كده. اي نوع متوفر عندك تقدري تستعمليه. وبالنسبة للسوست التانية فممكن اركب لها جزء من شبك البلاستيك زي ما عملت قبل كده كتير في شنط، وبثبتهم مع بعض. بالنسبة للغرز هعد من أول مربع: 1 2 3 4 5. أحط العلامة، أعد من عند العلامة مرة تانية: 1 2 3 4 5. أعد من عند العلامة: 1 2 3 4 5. أعد تاني من عند العلامة: 1 2 3 4 5، وهكذا بكمل لغاية لما أوصل لكام علامة؟ لغاية 11 علامة. آخر علامة في الصف هتكون مختلفة في العدد عن باقي العلامات. يعني أنا هعد من أول العلامة اللي لونها لبني، من أول هنا: 1 2 3. بعد كده أحدد خط، هرتفع بالخط لغاية فوق، وهاجي من الناحية التانية أعد بنفس الطريقة وارتفع بالعلامات. أعد 1 2 3 4 5 وأحط العلامة، وبعدين أعد مرة تانية: 1 2 3 4 5، وهكذا لغاية لما أوصل لكام علامة. أعد كام علامة؟ هلاقيهم 7 علامات. العلامة الأخيرة بعدها على طول هحدد خط. الخط ده هيتقابل مع الخط التاني اللي أنا رسمته قبل كده بالطول. عندي هنا خط بالعرض وهيتقابل مع الخط بالطول، وهبدأ أقص بالمقص من أول الخط اللي أنا حددته من الناحيتين. العلامات اللي موجودة دلوقتي وأنا بقص مش هي دي العلامات اللي أنا وضحتها في الأول، دي علامات تانية، بس هو نفس مقاس الشبك علشان أنا كنت عاملة تقسيمة مختلفة. فنركز دلوقتي إن أنا بقص عند الخط الأسود بالظبط بالطول وبالعرض. بعد ما قصيت القطعة الأولى من الشبك بقص قطعة تانية قدها بالظبط بنفس المقاس، مجرد بس ان انا احدد خط واحد لارتفاع الشنطة او ارتفاع البلاستيك، وبكمل القص. والقطعة دي هتكون قد القطعة الأولى بالظبط نفس المقاس. هحدد دلوقتي عمق الشنطة. هعد كام مربع: 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده بحدد خط وقص الشبك. ده هيكون عمق الشنطة في الجوانب وفي قاعدة الشنطة. فأول جزء هقصه دلوقتي هو الجزء الخاص بقاعدة الشنطة. عرض الجزء ده 7 صفوف من المربعات، ولازم يكون طوله مناسب لطول المستطيل اللي أنا قصيته في البداية، اللي هو وش الشنطة لازم يكون قده بالظبط علشان يركب معاه مظبوط. فاضل معايا دلوقتي قطعتين لسه ما قصيتهمش، هما جوانب الشنطة.
لازم يكونوا نفس ارتفاع الشنطة او عرض القطع البلاستيك اللي انا قصيتها في الاول. بحدد علامة، اعد 7 مربعات، بعد كده بقص الشبك لغاية لما اوصل للعلامة اللي حددتها. ده كده اول جنب من الجوانب. هقص قطعة زيه بالظبط نفس المقاس، وهيكون معايا قطعتين من الجوانب الاتنين قد بعض بالظبط نفس المقاس. طول القطعتين دول هو ده ارتفاع الشنطة، فبحطهم على الشبك بالشكل ده واتأكد ان هم قد بعض بالظبط علشان ما يحصلش اي مشكلة في الربط. وكذلك قاعدة الشنطة طولها زي طول وش البلاستيك اللي انا قصيته في البداية، لازم يكون قده بالظبط. الحاجات دي بتأكد منها، وهبدأ بعد كده احدد علامات لفتحات العراوي. بعد 1 2 3 4 5، وبعد كده بحدد هنا خط، ومن فوق بعد 3 مربعات او 3 صفوف وبحدد خط. شكل الفتحة هيكون شكل غريب شوية زي ما احنا شايفين 3، بعد كده اسيب مربع واحدد هنا 4 مربعات واطلع فوق مربع كمان مربعين، واجي من هنا من الناحية التانية اعد 3 مربعات. السبب ان العراوي دي هيكون ليها مسمارين، العراوي دي مش كبس، العراوي دي بتتفك ليها قطعتين، والمسمارين دول لازم يكونوا بيتركبوا بالشكل ده. فمقاس العروة هو 3 سنتيمتر، العروة كلها على بعضها مش الفتحة بتاعتها. فهبدأ دلوقتي اقص القطع بالشكل اللي احنا شايفينه. وده طبعا حاجة ممكن تختلف معاكي، ممكن يكون معاكي مقاس مختلف من عراوي، ممكن ما تلاقيش عروة اصلا فتربطي جنش مع الغرز وما تحتاجيش ان انتي تخرمي الشبك. عشان كده انا في البداية قلتلك شنطة النهاردة مش للمبتدئين. ده كده اول جزء قصيته من الشبك، هياخد الشكل ده، ومن الناحية التانية هقص زيه بالظبط. تنظيف اطراف الشبك وان انا اقص الزوايد دي خطوة مهمة جدا. لو ما عملتهاش الغرز مش هتتظبط معايا. فلازم كل الزوايد البلاستيك الموجودة بعد ما قصيت لازم انتهي منها في كل القطع، ودي يعني حاجة بتسهل عليا الربط. فانا عملتها هنا في كل الاجزاء وعملت فتحة تانية. نيجي نتكلم عن المقاسات. طول قطعة البلاستيك 25 سنتيمتر، والعرض هيكون 17 اللي هو ارتفاع الشنطة. القطعتين قد بعض بالظبط، مفيش اي اختلاف، متطابقتين في المقاس. وهعمل برضو فتحات للعراوي في الناحية التانية من قطعة البلاستيك. الجوانب وقاعدة الشنطة لازم يكونوا التلاتة نفس العرض. كام سنتي؟ هيكونوا بالظبط كده 4 سنتيمتر. ده كده عمق الشنطة. بالنسبة لقاعدة الشنطة هيكون طولها 25 سنتيمتر، وهيكون طولها نفس طول المستطيل اللي أنا قصيته في البداية. دي كده قاعدة الشنطة. بالنسبة للجوانب هيكون ارتفاعها هو ده ارتفاع الشنطة 17 سنتيمتر. يبقى هي دي المقاسات الأساسية اللي هتكون معايا في الشنطة، ودي القطع الأساسية اللي هتكون معايا. وزي ما احنا شايفين الجوانب قد بعض بالظبط. الخيط اللي هستعمله خيط الجلد الصناعي. الخيط ده عرضه بالظبط 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص 1 سنتيمتر. هسحب من الخيط نص 1 متر بالظبط، وادخله في الابرة المعدن وابدأ اشتغل. قبل ما اعمل الغرز اعرف يعني ايه ميل. الغرز هتكون بميل، يعني هتاخد الشكل ده. بدخل الابرة في اول مربع فوق العلامة واسحب الخيط، وبعد ما بسحب الخيط ابرمه واثبت طرف الخيط بايدي من الناحية التانية. اعد من اول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4، هو ده الميل اللي هسحب فيه الخيط. المربع الرابع اللي هو المربع اللي بعد العلامة الخضراء بسحب الخيط وبعدين ابرمه بالشكل ده. ادخل الابرة في المربع ده اللي هو تاني مربع من هنا، واسحب الخيط.
أعد من أول مربع أدخل فيه الخيط 1 2 3. المربع التالت هسحب الخيط بالشكل ده وأبرم الخيط بميل من هنا في المربع ده. هدخل الخيط، شايفين في نفس الميل اللي دخل فيه الخيط الأول، شايفين المربع اللي جنبيه على طول. هسحب الخيط وأعد من أول مربع دخل فيه الخيط 1 2 3 4 وأسحب الخيط. دي كده الغرزة الأساسية اللي هتكون معايا في كل الشنطة. هاجي عند المربع اللي فوق العلامة على طول، بسحب الخيط وأعد من أول مربع دخل فيه الخيط. أعد كام مربع؟ أعد 4 مربعات من أول هنا 1 2 3 4 وأسحب الخيط. بعد ما سحبت الخيط وبرمت الخيط هاجي في المربع ده اللي هو المربع اللي فوق العلامة، تاني مربع فوق العلامة. بسحب الخيط وأعد 1 2 3 وأسحب الخيط مرة تانية وبكرر نفس الغرزة الأولى. بعد كده هاجي في المربع ده في نفس الميل اللي دخل فيه الخيط الأول وأسحب الخيط وأعد 1 2 3 4. الغرزة عبارة عن 3 خيوط، خيط مسحوب على 4، خيط على 3، وخيط على 4. هنا بكرر نفس الخطوات، بدخل الخيط في أول مربع فوق العلامة، بعد 4 مربعات، بعدين بسحب الخيط وبكرر نفس الغرزة اللي عملتها أول مرة وتاني مرة. بسحب الخيط على 3، 1 2 3، وبعد ما بسحب الخيط أبرمه وأعمل بعد كده الخط التالت أو الخيط التالت. بسحب الخيط على 4 مربعات. بكرر الغرز بنفس الطريقة لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وده هيكون شكل النمط. بعد ما انتهيت من الصف الأول من الغرز هبدأ أعمل الصف التاني من تحت الخيط. بدخل الإبرة بالشكل ده وأسحب الخيط، وخلي بالي هنا ما أقطعش البلاستيك، هسحبه بالراحة وأثبت طرف الخيط بإيدي وأعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4 وأسحب الخيط. يبقى ده الميل اللي أنا بشتغل بيه في الغرز كلها. هسحب الخيط في المربع الرابع وأبرم الخيط. بعد كده هدخل الإبرة في المربع اللي فوق الغرزة الأولى أو فوق الخط في المربع ده، مش هدخله تحت الخيط، لا هدخله في المربع ده. وبعدين بسحب الخيط، وبعد ما بسحب الخيط بعد من أول مربع سحبت فيه الخيط 1 2 3 واسحب الخيط مرة تانية. بعد ما سحبت الخيط وبرمته هدخل الإبرة في المربع اللي موجود تحت الخيط في المربع ده، شايفين من هنا. بسحب الإبرة وبعد ما بسحب الخيط أبرمه كويس، وبحتاج أبرمه من الناحية التانية الأول من ظهر البلاستيك. بعد كده بشد الخيط. بعد من أول مربع دخل فيه الخيط من أول هنا 1 2 3 4 واسحب الخيط. نفس الغرز اللي عملتها في الصف الأول، ولكن بتكون عكس الاتجاه، بتكون داخلة تحت غرز الصف الأول. وخلي بالي ان انا دايما ابرم الخيط في كل مرة. يبقى ده شكل الغرزة الأولى. هاجي عند الغرزة التانية في المربع ده تحت الخيط، هسحب الإبرة من هنا وأكرر نفس اللي عملته في الغرزة الأولى. أعد من أول مربع أدخل فيه الخيط 1 2 3 4 وبسحب الخيط. خلي بالي من الميل يكون ثابت معايا في الغرز كلها. بعد ما بسحب الخيط بدخل الإبرة في المربع اللي فوق الغرزة الأولى في المربع ده، وبسحب الخيط وبعد من أول مربع سحبت فيه الخيط 1 2 3 وهكذا بكرر الغرز بنفس الطريقة.
يبقى دلوقتي الصف التاني بيكون زي الصف الأول، ولكن بيكون عكس الاتجاه، وبتكون الغرز داخلة تحت الغرز الصف الأول. ده كده شكل الغرز في الصف التاني، وده هيكون شكل نمط الغرز لما بيكون عندي صفين من الغرز. هبدأ اشتغل في الصف التالت، هشتغل تحت الخيط، بس خلي بالي هنا ان الابرة داخلة فين، داخلة في المربع اللي بعد العلامة على طول. وبعد كده ابرم الخيط وادخل الابرة في المربع الموجود تحت الخيط. طبعا نفس العدد 4 مربعات، يبقى انا بسحب الخيط على 4 مربعات في كل مرة. هنزل هنا مربع واحد، في المربع ده هسحب الخيط واعد 1 2 3، واسحب الخيط من هنا. المرة دي انا ماشية يعني عكست اتجاه الابرة، بس هي نفس الغرز. هدخل الابرة في المربع ده، يعني في تاني صف بعد العلامة، واسحب الخيط في المربع اللي موجود تحت الخيط. برضو سحبته على 4 مربعات، ما بقتش محتاجة ان انا اعد كل مرة 4 3. الغرز بقت واضحة وبقت اسهل من الاول. هعمل الغرزة التانية من اول هنا، بسحب الابرة نفس اللي عملته في الصف التاني وفي الصف الاول في الغرز، بكرر نفس الغرز. خلي بالي ان الغرز اللي في الصف التالت شبه الغرز اللي في الصف الاول، فبسحب الخيط وخلي بالي ان الخيط مبروم كويس واخد شكل جميل. وابدأ دلوقتي اكرر الغرزة التالتة بالشكل ده. هسحب الابرة تحت الخيط وهي بتكون على نفس شكل ونفس اتجاه الصف الاول. هعد هنا 1 2 3 4، المربع الرابع بسحب الخيط وبكرر الغرز بنفس الطريقة. وده بيكون شكل نمط الغرز لما بيكون عندي 3 صفوف من الغرز، هتكون متداخلة بالشكل ده. هبدأ دلوقتي اشتغل في الصف الرابع، نفس اللي عملته في الصف التاني هعمله في الصف الرابع، هيكون متشابه مع الصف التاني في نفس اتجاه الغرز ونفس الشكل. بدخل الإبرة تحت الخيط وأعد 4 مربعات وأسحب الخيط. بسحب الخيط على 4 وبعدين 3 وبعدين 4، وهكذا بكمل الغرز زي الصف التاني بالظبط.
هكمل الغرز بنفس الطريقة، وده هيكون شكلها في النهاية، وهكمل لغاية لما اوصل للفتحات. بالنسبة لأطراف البلاستيك هسيبها في الآخر خالص، آخر خطوة هي هعملها غرز الموجودة على أطراف البلاستيك. بس دلوقتي أنا هعمل الغرز في الأماكن اللي فيها فتحة العروة، وهتخيل هنا بقى إن المربعات موجودة. يعني هنا المفروض أسحبه على 4 مربعات، فأنا عندي 3، فهعدي الخيط فوق البلاستيك بالشكل ده. وأتخيل برضو إن هنا عندي 3 مربعات، فعندي هنا كام؟ عندي 3. فخلاص طالما في 3 مربعات هكمل على 3 مربعات. فالجزء الخاص بالعراوي بكمل الغرز على قد ما هو موجود. والله عندي 3 هكمل، عندي 4 اوكي، ما عنديش خلاص هكمل على الموجود. لو فاضلت مربعين 2 في النهاية هكمل على مربعين، مش لازم اكمل على 4. بس قدر الامكان بحاول ان انا احافظ على ميل الخيط وبرم الخيط، وان هو ياخد شكل مظبوط، ما يكونش فيه اي مشكلة. والعروة في النهاية هتغطي على الجزء الخاص بأطراف البلاستيك من هنا، فما كنتش قلقانة منه. طبعا علشان اطمن فانا هفك المسامير واجرب العروة هيكون شكلها عامل ازاي لما تتركب. هل المفروض ان انا اغطي كل البلاستيك الموجود حواليها، ولا مش لازم، ولا العروة هتغطيه؟ هحط العروة دلوقتي وادخلها بالشكل ده، واخلي بالي من فتحة المسامير. فتحة المسامير هتكون من هنا ومن هنا. هدخلها بالشكل ده واشوف ايه اللي محتاج يتغطى من البلاستيك، وهل كده اللي اتقفلت الغرزة بشكل كويس ولا لا. طول ما انا بشتغل في الجزء الخاص بفتحة العروة هفضل اجرب كل مرة ادخلها واشوف هل المسامير داخلة جوه بشكل كويس، الشكل البلاستيك عامل ازاي. بختبر ده طول ما انا بشتغل، وبكمل الغرز زي ما هي بالظبط، زي ما كانت بالنمط. ومفيش مربعات كافية، هتخيل ان في مربعات كافية. فخلي بالي ان انا بكمل بنفس النمط بنفس الترتيب، مفيش اختلاف، وعلى قد الموجود معايا من مربعات هكمل عليه. بعد ما بينتهي الخيط بسحبه بالإبرة من الناحية التانية تحت الغرز. بعد كده ممكن أثبته بإبرة وخيط، خيط ملابس، وبثبتهم مع بعض. هكمل الصف الأخير من الغرز على قد ما موجود معايا من مربعات. فهتخيل ان المفروض ان في مربعات في الصف ده، فهكمل الغرز بنفس الترتيب لغاية لما انتهي.
هكمل الغرز على أطراف البلاستيك، وده كده آخر صف معايا من الغرز. زي ما قلت في البداية إن الصف ده بخليه في النهاية خالص، بعد ما بخلص كل الصفوف أبدأ أشتغل في الغرز في أطراف البلاستيك. هنا الغرزة المفروض تكون على 4، بعد كده 3 اللي هي دي. الغرزة اللي بعدها المفروض تكون على 4. طيب مفيش 4، فأنا هكمل على الموجود واللي متبقي معايا من المربعات في أطراف البلاستيك، فهكمل الغرز كلها بنفس الميل لغاية لما أغطي البلاستيك. الغرزة التانية هتكون زي الغرزة اللي قبلها بالظبط بنفس الترتيب. الفرق هنا ان المربعات متاكلة من هنا من جوه علشان فتحة العروة، فهتكون شكلها مختلف شوية. فبحاول اظبط ميل الخيط بحيث ان هما كلهم ياخدوا نفس الشكل والغرز تاخد نفس الترتيب. لما اخلص الجزء الخاص بالفتحات هتبدأ الغرز تكون واضحة، وترتيب الغرز هيكون اوضح من كده. بكمل هنا باقي الغرز في الصف اللي قبل الأخير. وأنا بشتغل بالخيط بحط العروة مرة تانية وبشوف قفلة العروة مظبوطة ولا لأ، الخيوط هتكون باينة ولا لأ في الجزء ده. فدايما بختبر تركيب العروة في المكان بتاعها، وبختبر الخيوط بشوفها مظبوطة ولا مش مظبوطة.
هنا في زوايد بلاستيك بقصها بحرص بحيث ان انا ما اقطعش المربعات، والزوايد البلاستيك دي كانت باينة من العروة، فقصيتها بحرص بحيث ان انا ما اقطعش البلاستيك وما بوظش الغرز. بعد ما خلصت بحط الجزء التاني من العروة وبجيب المسامير وابدأ اربطهم واثبتهم مع بعض. بعد ما انتهيت من ربط العروة هبدأ دلوقتي اكمل الغرز على اطراف البلاستيك، بمشي عكس اتجاه الغرز الاخيرة اللي انا وصلت لها، وبكمل الغرز على اطراف البلاستيك. هشيل العلامات خلاص دلوقتي ما بقاش ليها اي دور، ووجودها ممكن تتكسر معايا لو انا اشتغلت وهي موجودة. لاحظ هنا، بس هنا العلامة مهمة في ايه، هنا بتفصل بين الغرز، ما بين كل غرزة والتانية، ما بين كل علامة والتانية 5 مربعات، بتوضح لي التقسيمة. العلامات مهمة لو انا بتلخبط ومش بعرف بداية الغرز ونهايتها ازاي، فمهمة العلامات ليا. بشيل العلامات وابدأ دلوقتي اكمل الغرز على اطراف البلاستيك. هكمل الغرز على اطراف البلاستيك، دايما الصف الاخير بيكون عكس اتجاه الصف اللي قبليه وبتمشي بنفس الترتيب، وهكمل في كل اتجاه لغاية لما اغطي البلاستيك تماما بالخيط.
كده فاضل اخر جزء من البلاستيك موجود معايا حوالين العروة، فهخلص الغرزة دي. بعد كده هركب العروة التانية، و يعني انا كده وضحت كل اتجاهات الخيوط من كل طرف في اطراف البلاستيك، وكمان في الاجزاء الخاصة بالعروة. ولما بخلص بسحب الخيط تحت الغرز في ظهر البلاستيك بالشكل ده. ممكن اقص الخيط واخيطه بإبرة وخيط ملابس. بقص اطراف البلاستيك الزيادة علشان ما تكونش باينة في الشنطة. اي زيادة بشيلها، وبخلي بالي ان انا ما اقطعش المربع وما بوظش شكل الغرز. بركب العروة التانية وبثبتها بالمسامير زي ما عملت في العروة الاولى، وبخلي بالي ان الغرز بتكون حواليها مظبوطة واتجاهاتها كويسة، مفيش اي مشكلة. وكل اطراف الخيوط الموجودة هنا، كل اطراف الخيوط دي هتتقص وهتتثبت بإبرة وخيط ملابس. الخطوة الأخيرة دلوقتي هي إن أنا هسحب الخيط وأعمل غرز على أطراف البلاستيك في الجزء اللي فوق العروة فقط، مش هعمل في الأجزاء التانية علشان الأجزاء التانية هتكون خاصة بربط البلاستيك مع بعض. بدخل إبرة في أول مربع موجود عندي في الزاوية، وأسحب الخيط وبحتفظ بجزء صغير من الخيط، وبلف الخيط حوالين كل مربع موجود في أطراف البلاستيك لغاية لما أكمل لنهاية الصف. اكتملت القطعتين الأساسيتين من الشنطة، وده الخيط المتبقي معايا. ده هيكون شكلهم في النهاية بعد ما خلصت الغرز على أطراف البلاستيك. الاتنين زي بعض بالظبط. اللي فاضل بعد كده في الشنطة هو الجوانب وقاعدة الشنطة. الجوانب وقاعدة الشنطة هعمل فيهم نفس الغرز، وهربط الحلقة المعدنية، وهنشوف دلوقتي ازاي الغرز هتبدأ منين وهتنتهي ازاي. هعد كده: 1 2 3 4 5. المربع رقم 5 هسحب الخيط وبعدين أعد 4 مربعات بميل. 1 2 3 4 بسحب الخيط. بعد كده هعمل الغرزة على 3، بعد كده 4. هبدأ أعمل الغرزة التانية عكس اتجاه الغرزة الأولى بنفس النمط.
هكمل الغرز بنفس الترتيب لغاية لما اوصل للمكان اللي هركب فيه الجانش، وهوقف الغرز عندها وابدأ دلوقتي اربط الجانش حسب المقاس الموجود معاكي. لو المقاس اكبر من كده بتسيبيه مكان مناسب علشان تربطيه مع البلاستيك، وبعد ما بربط الجانش برجع اكمل الغرز. هكمل الغرز تحت الجانش على قد المربعات الموجودة عندي واللي اتبقت معايا، وبسحب الخيط في نفس المربعات اللي ربطت فيها الحلقة المعدن لغاية لما اغطي البلاستيك تماما بالخيط. عندي هنا فراغ من البلاستيك فهعمل فيه غرزة أخيرة للجزء الخاص بالبلاستيك تحت الجانش. دي كده آخر غرزة تحت الجانش. بعد كده هعمل غرز مائلة فوق الجانش. الغرز المائلة دي هتكون بتبدأ من أطراف البلاستيك وبتنتهي عند غرز أو مربعات ربط الحلقة المعدنية. بعد ما بتنتهي الغرز المائلة بعمل غرز على أطراف البلاستيك من فوق وبغطي الجزء ده بس بالخيط. هتنتهي في النهاية بالشكل ده، وهكمل الغرز في جوانب البلاستيك وفي أطراف البلاستيك زي ما عملت في الجزء الأساسي للشنطة، وبغطي البلاستيك كله بالخيط بنفس الطريقة اللي قفلت بيها الغرز قبل كده في وشين الشنطة أو في الأجزاء الأساسية للشنطة. دايما الغرز في أطراف البلاستيك بتكون عكس الغرز اللي قبلها،
وبتكمل في الجوانب بنفس الطريقة. انتهيت من الغرز في الجوانب، وده شكل جنب من الجوانب. هبدأ دلوقتي اقص طرف الخيط واخيطه بإبرة وخيط ملابس. بعد ما انتهيت من الخياطة بعمل ربطة للخيط وبقص الخيط، وبعمل نفس الخطوات دي في كل جزء من أجزاء الشنطة، في كل أطراف الخيوط المتبقية. ده بيكون ظهر البلاستيك من جوه بيكون شكله عامل كده. خلاص كده خلصت كل الغرز في كل أجزاء الشنطة وقفلتها بشكل كويس. كل أطراف الخيوط ثابتة، وده شكل الجوانب الاتنين زي بعض بالظبط، نفس الغرز ونفس ربطة الجنش. برتب الشنطة بالشكل ده، والربط بيكون من قاعدة الشنطة. قبل ما اربط الشنطة بجهز قماش البطانة، بفرده على الترابيزة، بحط عليه قطع البلاستيك. كل قطعة ببعد عنها حوالي 2 سنتي وابدأ اقصها. الجزء المسرفل ده بتخلص منه قبل ما اقص البطانة. بعد كده بقص حوالين الشبك من 2 ل 3 سنتي. هنا كان في ميل في القماش فشلت الميل ده قصيته، بعد كده كملت القص. هجهز قماش بطانة للجوانب ولقاعدة الشنطة. قصيت قطعة قماش لقاعدة الشنطة. الجزء الأخير اللي لسه ما حضرتلهوش قماش هو الجزء ده، الجزء التاني من الشنطة، فقصيت له القماشة بتاعته. وبكده أنا قصيت كل قماش البطانة اللي هيكون
معايا في كل أجزاء الشنطة. ده ترتيب ربط الشنطة، وده ترتيب القطع. جهزت قماش البطانة لكل قطعة من قطع الشنطة، قطعتين الجوانب زي بعض وقطعتين وش الشنطة زي بعض، وقاعدة الشنطة ليها قطعة مختلفة لأن هي مقاس مختلف. هبدأ أجهز قماش البطانة وأحطه على البلاستيك بالشكل ده. وأبدأ أحدد علامة للعروة. العروة هحدد لها علامة الأول، بعد كده هقصها. بحدد هنا أول علامة، ولازم يعني أكون بإيديا محددة، عارفة مكان العروة فين بالظبط. بعد كده بقصه. بحدد علامة تانية للعروة التانية وبقصها برضو. هفك مسامير العروة، وبعد كده هشيل الجزء الموجود في ظهر البلاستيك، الجزء التاني من العروة، واحط قماش البطانة. بعد كده اربط المسامير مرة تانية. هكرر نفس الخطوات في العروة التانية، وفي الجزء التاني من الشنطة هركب فيه البطانة بنفس الطريقة. بربط المسامير وبثبتهم بالشكل ده. مش هحتاج ولا دبابيس ولا مشابك. تثبيت البطانة هيكون عن طريق العروة. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا هتني القماش علشان اخيطه بالابرة والخيط. هستعمل ابرة وخيط ملابس. الخيط ده وابرة رفيعة، ابرة ملابس. لما اجي اتني القماش في الجزء ده بالذات، لو حسيت ان القماش مش بيتنى كويس هقصه. هجيب المقص واقص الزيادة. يعني القماش لما بيكون زيادة بيكون صعب ومتعب في الخياطة، فهقص الزيادة. بعد كده اتني القماش مرة تانية واخيطه. خلي بالي هنا ان الابرة رفيعة وخيط الجلد الصناعي خيط تقيل، فيدوبك بدخله في طرف الخيط. مش بحتاج ان انا اجيب الابرة وادخلها جوه في الخيط، ده ممكن يكسر الابرة وبيكون صعب في الخياطة. فالافضل ان انا اخد طرف القماش مع طرف الخيط بالشكل ده واكمل خياطة. هكمل الخياطة في كل اجزاء الشنطة بنفس الطريقة، حتى الجوانب وقاعدة الشنطة. هتني القماش من كل ناحية واخيطه،
وده هيكون شكل البطانة بعد ما اتخيطت في كل اجزاء الشنطة، وحتى في الجوانب وفي قاعدة الشنطة هتكون لها نفس الشكل. ده اللي اتبقى معايا من الخيط، تقريبا كده نص بكرة خيط اتبقت معايا بعد ما انتهيت من عمل الغرز. هسحب نص متر من الخيط، وبعد كده هسحبه على الإبرة، وابدأ استعد ان انا اربط قاعدة الشنطة مع وش الشنطة. قبل ما اربط لاحظت ان لسه في زوايد بلاستيك، فجبت المقص وقصيت الزوايد دي علشان ما ينفعش اربط وهي موجودة، يعني مش هتسهل الربط. فبتأكد قبل الربط ان مفيش اي زوايد موجودة. بعد كده بدخل الابرة في اول مربع موجود عندي في الزاوية في قاعدة الشنطة، بسحب الخيط وبحتفظ بجزء صغير من الخيط في ظهر البلاستيك، وبدخل ابرة في المربع المقابل لي من الناحية التانية واسحب الخيط. بكرر نفس الخطوات، بربط المربعات مع بعض بالشكل ده، وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز. خلي بالي من نقطة مهمة وانا بربط القطع مع بعضها، انها تكون قصاد بعضها بالظبط، ما تتحركش ملي زيادة. بدخل الابرة في تاني مربع وبسحب الخيط. خلي بالي قوي هنا ان انا ما اقطعش البلاستيك، بسحب الابرة بالراحة وما اضغطش على البلاستيك باي طريقة. علشان كده في البداية قلتلك بلاش المبتدئين، لان من مشاكل المبتدئين ان هما بيقطعوا البلاستيك، فما ينفعش الشغل ده مع اي حد مبتدئ. الخطوة اللي بعد كده هكمل الربط لغاية لما اوصل للنهاية، وخلي بالي ان طرف الخيط الصغير ده هيدخل جوه ما بين الغرز. كملت الربط، وخلي بالي هنا بعد ما ربطت ان البلاستيك متساوي مع بعض. يعني انا عندي من الجنب ده، شايفين من الجزء ده لازم يكون البلاستيك قد بعضه بالظبط. من اول هنا شايفين ماشيين خط واحد، ما يكونش البلاستيك متحرك. هقص طرف الخيط واجيب خيط جديد وهدخل الابرة في اول مربع عندي موجود في الزاوية. وخلي بالي ان انا دلوقتي يعني هضغط شوية على البلاستيك لان انا هدخل فيه اكتر من خيط، فبدخل بلطف. وخلي بالي اكون حريصة جدا ان انا ما اقطعش البلاستيك، وهربط الجنب مع قاعدة الشنطة بنفس الطريقة، واطراف الخيوط طبعا بتدخل ما بين الغرز.
ربطة الخيط هنا كانت مريحة شوية وواسعة شوية، فعلشان احل المشكلة دي مش هفك الغرز، لا انا همسك الابرة واشد الخيط واحدة واحدة لغاية لما يتشد كويس. ما ينفعش الخيط يكون مريح واسع في الربط، فهشد كل طرف خيط واظبطه بالطريقة دي. بكمل الربط في كل الاجزاء مع بعض، بربط القاعدة مع كل الاجزاء بالطريقة دي. بعد كده ابدأ اربط الجوانب. ده شكل ربط الجوانب مع بعضها، وده شكل قاعدة الشنطة. هنشوف دلوقتي مع بعض ازاي ربطت الجنبين مع بعض. ببدأ من جوه من عند قاعدة الشنطة، بدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية وبسحبه من المربع المقابل ليه، وطرف الخيط بيدخل ما بين الغرز، وبكرر الربط لغاية نهاية الصف. لما وصلت لنهاية الصف هسحب الخيط من آخر مربع مرة تانية، وخلي بالي بسحبه بحذر علشان مقطعش البلاستيك. وبعد كده بجيب إبرة وخيط ملابس، وبقص طبعا طرف الخيط اللي هو الخيط الجلد، وبخيط طرف الخيط ده من جوه. بدخل الإبرة في الخيط بالشكل ده، بعد كده بخيطه جوه في الزاوية الداخلية للشنطة. ده الخيط اللي أنا هستعمله في خياطة الخيط الجلد. لما بدخل الإبرة في من جوه الشنطة بخلي بالي مش بدخلها في الخيط الجلد، لا أنا بحاول أدخلها في الفراغات الموجودة بين الغرز، في اللي هي في غرز الربط من هنا. الإبرة دي لو دخلت في الخيط الجلد بقوة ممكن تتكسر، فبحاول ان انا ادخلها في الفراغات الموجودة بين الغرز، وبكرر الخياطة لغاية لما بثبت طرف الخيط من جوه ما يكونش باين.
انتهت كده كل الخطوات الأساسية في عمل الشنطة. الخطوة الأخيرة هي خياطة السوستة الجلد. السوستة فيها فتحات زي ما وضحت قبل كده، والخيط اللي هستعمله في خياطة السوستة هو خيط التطريز وإبرة تطريز. مش هستعمل إبرة وخيط ملابس، لازم يكون الخيط اللي معايا خيط قوي ويستحمل الخياطة. طيب هدخل الإبرة في الفراغات الموجودة هنا، موجودة في طرف البلاستيك. ده شكل الإبرة اللي هستعملها، وده شكل خيط التطريز اللي هستعمله. هدخل الإبرة في أول فتحة عندي موجودة في الجلد، جلد السوستة من هنا، وبعد كده هدخله في الفراغ اللي هنا موجود في البلاستيك واسحب الخيط. هتكون دخول الإبرة وطلوعها بيكون سهل جدا وسلس جدا لو أنا عملت الخطوات دي. بعد ما بسحب الخيط بسيب جزء من الخيط، مش بشد الخيط كله دلوقتي. وهبدأ دلوقتي أخيط الفتحة التانية من السوستة الجلد بالشكل ده، وبسحب الإبرة. بعد ما بسحب الإبرة بدخلها في ربطة الخيط. الربطة دي اللي هي موجودة من هنا، بدخل جواها الإبرة علشان أعمل تثبيت للخيط في بداية الخياطة. بدخل هنا الإبرة ما بين الخيطين، طبعا في ربطة في البداية، وبعد كده بسحب الخيط. هبدأ أكرر الغرز وأخيط كل الفتحات الجلد في البلاستيك بالشكل اللي أنا وضحته في البداية لغاية لما أوصل لنهاية الصف. الخيط هيكون باين من بره بالشكل ده، بس ده مش هيدي شكل وحش، هيبقى شكله عادي مش هيبان قوي. وهكمل الخياطة لغاية لما اوصل لاخر فتحة موجودة في السوستة الجلد. طيب بعد ما خلصت انا ممكن اعيد الخياطة مرة تانية، واثبت الخياطة بان انا اعيدها واكررها مرة تانية، فتكون السوستة شايفين بالشكل ده تكون مربوطة بشكل قوي. وممكن اسحب الابرة جوه غرز الخياطة بالشكل ده علشان اثبت الخيط. فعندك طريقتين، ممكن تخيطي عادي وتعيدي الخياطة، وممكن تثبتي الخيط من جوه بالشكل ده. بعد ما بنتهي بعمل ربطة للخيط وبثبت الخيط كويس علشان ما يتفكش بعد كده، وبتأكد ان هو مربوط كويس، وبجرب السوستة اقفلها وافتحها اشوف هل في خيط هيتفك ولا لأ، وبقص طرف الخيط في النهاية بعد ما بخلص. انتهيت من خياطة السوستة. السوستة هتكون طالعة لبره شوية، هتكون طالعة بالشكل ده. طيب هي ازاي هتنزل تحت؟ هتنزل تحت لما يدخل جواها حاجات، يعني الشنطة دي لما تتملى حاجات السوستة هتنزل تحت شوية. هي دلوقتي فاضية فطالعة لفوق. ده الخيط اللي متبقي مني بعد ما خلصت الشنطة. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة تركيب الصدادات. عندي حلين. اول حل ان انا اجيب سلسلة معدن وادخل الصدادة من جوه،
وبعد ما ادخلها من جوه بثبت فيها السلسلة المعدن. طبعا الجنش هنا ملوش اي لازمة، فبثبتها بالبنزة. الحل التاني ان انا اجيب ابرة كروشيه مقاس 6 مللي وابدأ اعمل غرز سلسلة. هستعمل فازلين مع الخيط، لان الخيط هيبقى ناشف شوية، الخيط الجلد مع الابرة الكروشيه، فالفازلين هيسهل شوية عمل الغرز. هشتغل غرز سلسلة، مش هحدد عدد معين للغرز، ولكن انا هرتفع لغاية لما اوصل لنص متر تقريبا. بس المهم ان انا لما اجي اعمل السلسلتين يكونوا قد بعض بالظبط. فهشتغل غرز السلسلة لغاية لما اوصل لطول نص متر. بعد كده ارجع اشتغل غرز حشو مرة واحدة بس. بعد ما انتهيت وصلت كده لنص متر من الغرز، محددتش عدد معين. هبدأ دلوقتي اشتغل غرز حشو جوه غرز السلسلة. بعد ما وصلت لاخر غرزة بقص الخيط واعمل رابطة. بعد كده بدخلها في الجانش واثبتها بالمسامير. كده انتهت السلسلتين. هدخلها في الصدادة بالشكل ده. بدخل الصدادة من جوه وبربطها مع السلسلة من بره. فاضل اخر سلسلة معايا هي السلسلة المعدن، بتتركب في الجنب، ودي طبعا خطوة اختيارية. كده انتهت شنطة النهاردة، وكده انتهت كل الخطوات. قصة طويلة. اتمنى انها تكون عجبتكم، واتمنى انكم تنفذوا الموديل دوت وتبعتولي الصور. واتمنى يكون الفيديو مفيد ليكم واستفدتم من الفيديو وتعلمتم حاجة جديدة. تابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.